بك داء. كيف تغدو إذا غدوت عليلا؟ إن شر الجنات في الأرض نفسا تتوقع قبل الرحيل الرحيلة. وترى الشوك في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلا. هو عبء على الحياة ثقيل، لم يظن الحياة عبئا ثقيلا. والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا. ليس أشقى ممن يرى العيش مرا ويظن اللذات فيه فضولا. أحكم الناس في الحياة أناسا حللوها فأحسنوا التعليلا.